السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله. أحبائي، عدنا لكم بموضوع في الحقيقة يعني شغل كتير قوي من إخواننا في السودان. وأنا لما بتكلم النهاردة عن هذا الموضوع لأنه في الحقيقة خد أبعاد قانونية وإنسانية، نقدر نقول بحق بأن هي أبعاد خطيرة وبتمس حريات الناس، بتمس معتقدات الناس، بتمس اتجاهات الناس السياسية. الموضوع أعزائي اللي أنا بتكلم فيه اليوم هو موضوع خاص بمجموعة من إخواننا من السودان الشقيق اللي هم كانوا ينتموا لبعض المؤسسات العسكرية، سواء كانت خاصة بالقوات المسلحة أو سواء كانت خاصة بالشرطة. الناس دي كانت مختلفين أو اختلفوا مع الإخوة اللي قائمين على الحكم في السودان الآن وفقا لمنهج واعتقاد معين، فتركوا السودان في هذا الوقت وتوجهوا إلى العديد من الدول عشان يشوفوا يقدروا يحصلوا على أكل عيشهم ويشوفوا يتوظفوا أو يمارسوا أعمال يستطيعوا من خلالها إن هم يعني يكملوا حياتهم وحياة أسرتهم بشكل فيه نوع من العيشة الكريمة الحلال. الناس دي زملائنا الأعزاء للأسف الشديد بيواجهوا طلبات انتربول، يعني نقدر نوصفها بأنها طلبات كيدية وطلبات مبنية على بعض الأحكام اللي ملهاش أساس للأسف الشديد جدا، واللي اتخذت في غيبتهم، واللي استغل بعض الجهات وبعض الكيانات في السودان ان هم يعني حد يقدم شيك ملوش اساس، حد يقدم ايصال امانه ملوش اساس، حد يقعد يخترع مديونيه ليست لها اساس من اجل ملاحقه هؤلاء الناس، ملاحقتهم في العديد من الدول. احنا لما بنعمل هذا اللقاء بنحط دايرة حمراء حوالين الطلبات التي تقدم للإنتربول، وبنناشد الإنتربول الدولي في تفحيص وتمحيص هذه الأحكام التي تأتي وفق ملفات وهمية، والناس على أساسها بيتم مطاردتها في كل البلاد. احنا سبق في كل حلقاتنا اللي احنا اتكلمنا فيها عن قضايا تسليم المجرمين، اللي احنا اتكلمنا فيها عن قضايا الانتربول، قلنا بشكل واضح اذا كانت هناك جرائم حقيقية تستطيع متابعة وملاحقة الشخص فنحن مع القانون ومع تطبيق القانون بكل تفاصيله قلبا وقالبا. ولكن إذا أن يتم اصطناع ملفات واصطناع وقائع ليس لها أي أساس ولا أصل، ثم تؤخذ على هذه الوقائع أحكام تانية يتم ملاحقة بيها الناس. وأنا لما بتكلم هنا عن الإخوة في السودان والإخوة اللي ليهم اتجاه فكري أو اتجاه سياسي أو حتى اتجاه ديني مختلف، ثم يتم تصنيع أو صناعة أو فبركة هذه الملفات ليهم، أعتقد هذا الكلام لا يخدم حقوق الإنسان ولا يخدم حتى الاتفاقيات الدولية المنصوص عليها ما بين الدول. إذا كان المطلوب تسليمه على أساس ديني أو على أساس عرقي أو على أساس سياسي يمنع فورا من هذا التسليم. وأنا بمشاهداتي شخصيا لبعض هذه الملفات
نقدر نقول بإن 90% من الملفات اللي أنا شفتها في هذا النطاق واللي جاية من جمهورية السودان جاية على أثر وهم. وللأسف يتم مراهقة الناس، وللأسف الدولة المطلوب منها التسليم لا تستطيع أو إيديها مش طايلة إن هي تدقق في صحة هذه الملفات، وتدقق في مدى صحة تلك الاتهامات اللي على أساسها بيطلبوا تسليم هؤلاء الأشخاص. لأن الدولة ما عندهاش، يعني الدولة اللي مطلوب منها التسليم ما عندهاش، ما فيش تحت إيديها إلا بعض صور ضوئية لأحكام قد تكون أصلا هذه الأحكام مش موجودة، وقد تكون هذه الأحكام أحكام من صناعة النظام السياسي في هذه الدولة، وقد تكون هذا ما هو إلا ملاحقة سياسية وبيحاولوا يصبوها في صورة ملاحقة جنائية. فإحنا بنعمل هذا اللقاء من أجل أن يكون بمثابة ناقوس يدق من الخطر في أن الانتربول الدولي يبتدي يبقى فيه نوع من التركيز على الطلبات اللي بيتم تسليمه ليها، خصوصا من السودان في ذلك الوقت. أنا بكلمكم هذا الكلام، أنا أبدا في كل لقاءاتي معاكم لم أكن أشخصن أو أحدد الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه، خصوصا في مسألة الانتربول وفي مسألة تسليم المجرمين، ولكن بمشاهداتي للعديد من الملفات ان واحد عليه شيك مش عارف بما يعادل 2000 دولار، واحد عليه شيك بما يعادل 1000 دولار، وطلبات تسليم تتقدم ويتم ملاحقة الناس، والناس ما تقدرش تستمر في اعمالها، والناس ما تقدرش ان هي تعمل اقامتها في هذه الدول لان في عليها نشرة حمراء من الانتربول. ده حرام والله يا جماعة. هذه الاسر سيتم تدميرها. لا هو عارف يرجع عشان مختلف مع النظام هناك في السودان، ولا عارف ان هو يكمل شغله في البلد اللي هو سافر لها عشان ياكل منها عيش هو وولاده. دي مسألة لابد ان الناس تنتبه ليها، لان ده مش تطبيق للقانون، ده نوع في ملاحقة لحق انساني دون ان يكون له اي ذنب. فحبينا ان احنا نرجع لكم بهذا الموضوع، لانه فعلا من الموضوعات ذات الاهميه بمكان اللي احنا نتكلم فيها. اصبحت الاعداد يعني فعلا كبيره، ولما بنيجي بنبص في التفاصيل بنلاقي تفاصيل مش مبنيه على اي اساس، ملهاش اي محتوى. يعني نحن نعمل في القضايا اللي خاصة بالانتربول وتسليم المجرمين منذ ما يزيد عن 15 سنة، ولكن تم اللي احنا شايفناه اللي جاي بطلبات من السودان كم يعني حد مختلف عن نظام سياسي، كان ضابط سابق في الجيش، حد كان له رتبة في الشرطة قبل كده ومختلف مع الموجودين، حد كان قاعد بيصفي يعني حساباته مع اللي موجودين باعتبار ان هو دلوقتي اصبح في مكان ما، وتسمع بقى من كل حته ده فلان انا كنت مختلف معاه لاني اللي موجود هناك دلوقتي في السودان حزب الشيوعي السوداني، ده اصل مش عارف حركه ايه كانت مختلفه مع الاحزاب القديمه اللي كانت ايام النظام السابق والرئيس السابق فاتقدمت. يعني القصه كلها اصبحت مساله هي تصفيه حسابات وليس قانون، وليس تطبيق قانون، والضحيه والمجني عليهم في كل ذلك هي تلك الاسر اللي سفهت وتكبدت من المعاناه ومن التعب ومن ضيق العيش. يعني مسائل اصبحت تهدد تلك الاسر وتهدد الاطفال وتهدد ابنائهم في كل مكان. اتمنى ان اداره الانتربول الدولي يعني تسمع صوتنا ويوصل لها صوتنا،
وتحقق وتبحث جيدا في تلك الطلبات التي تقدم بحق الإخوة السودانيين، وتطاردهم في الدول التي سافروا إليها من أجل لقمة العيش. شكرا جزيلا السيدات والسادة، وعندنا هنواصل إن شاء الله حلقتنا حوالين القضايا تسليم المجرمين والإنتربول الدولي، وهوعدكم وأقول لكم ماذا تم بعد هذه الحلقة من إدارة الإنتربول، وأنا على يقين بأن هم سيكون لهم موقف بإذن الله. أشوفكم على خير، مع السلامة.